تجربة طائرة بدون طيار، وهو النموذج الأول على المستوى العربي لمؤسسة الدراسات والخدمات والإنجازات الجوية بالسوقر بتيارت. خالد حجلالي. طائرة بدون طيار، نموذج تجريبي جزائري الصنع 100%. يستعد فريقها التقني للتحليق مع الكبار والمشاركة في الطبعة 108 لمعرض الطيران بشيكاغو الأمريكية. الفجر 10 هو أول نموذج على المستوى العربي يتميز بتكنولوجيا حديثة يمكن استغلالها في مجال مراقبة الطرقات وحماية الحدود وحتى استعمالات الأرصاد الجوية. هذا المشروع هذا يعتبر نموذج أولي بقياس 1 من 4، لأن المشروع الأصلي هو 1 sur 1، واللي هو الطول تاع بين الأجنحة 12 متر، والطول تاعو يعني الطول تاعو فيها 8 مترات. التقنية اللي فيها تقنية متوازية مع كما قلت مع التقنيات الاوروبية والامريكيه، زائد على ذلك عندها مدى تاع طيران لمدة تفوق 24 ساعة. العلو نتاع الطائرة هذه اللي راح تلحقه تلحق علو 7 كيلومترات، والمسار او المسافة يعني le rayon d'action c'est 4000 كيلومتر، انها تنجم بمراقبة يعني من الارض تقطع مسافة تاع 172 كيلومتر، ونقدروا بامكانيات واحدة اخرين نطوروا هذا المسافة الى 4000 كيلومتر. يعني الطائرة هذه تاعنا تنجم تقلع من الجزائر توصل لتمنراست وتولي بدون ما يكون عندها ravitaillement في المسار. في يوم قريت في الجريدة ان الجزائر بغات تشتري طائرات من هذا النوع على الولايات المتحدة الامريكية. 2009 سبتمبر كتب هناك باللي ان امريكا ترفض بيع طائرات من هذا النوع للجزائر، فشدني يعني الاحراج بان كيفاش ما تبيعناش، نصنعوا روحنا. احنا قلنا اننا نكون يعني سباقين باش نرفع الراية تاعنا. هذا المشروع نتاعي راهو قابل باش يوظف 350 منصب شغل على المدى القصير، اما المدى البعيد يكون هناك ما يفوق 4000 منصب شغل. و le domaine aéronautique c'est un domaine très vaste et vierge en Algérie. الجزائر ورغم إمكاناتها من حيث المساحة إلا أنها تفتقد إلى نوادي الطيران، ونجاح هذه التجربة ليس نتيجة صدفة، وإنما هو ثمرة جهد علمي يحتاج إلى الرعاية للتحليق في سماء الكبار.